قلب النص كده: محمد قدم استقالتك. طيب انا عايز اكلمكم عن كرم ربنا معايا، وعايز اكلمكم في حته زي ما ربنا قال ان مع العسر يسرا. فكان ربنا كرمه كبير عليا من بعد انتكاسات حصلت في حياتي. انا كنت شغال في شركه في سنه من السنين، الشركه دي في مجالنا شركه مشهوره معروفه، كنت بعمل فيها شغل كتير قوي وبالبورد وباجي على نفسي وبسهر وبعمل كل حاجه. ولكن فجاه مديري المباشر اللي هو كان كريتيف دايركتور وقتها عمل معايا ميتنج كده وقال لي: محمد قدم استقالتك. انا طبعا من الصدمه ما كنتش عارف ارد اقول ايه. انا وقتها كان ابني لسه 6 شهور رضيع، تمام، وانا يعني كنت ظروفي الماديه ما كانتش احسن حاجه، عندي ايجارات، عندي التزامات، عندي قسط عربيه، الامور عندي كانت مش الطف حاجه خالص. وكنت لسه يعني شاري لاب جديد برضه وكنت بقسطه، يعني طبيعي ما كنتش هجيب لاب وقتها ب 35,000 جنيه كاش يعني. فسبحان الله اتصدمت وقتها طبعا وزعلت جدا وما بقتش حتى عارف ارد. انا خدت بعضي وخلاص يا جماعه طب تمام، وخدت بعضي ومشيت، لان انا خدتها على كرامتي قوي الناس اللي بتقولوا ده، واكيد طبعا ناس قالت كده فمش عايزينك ان انت تكمل معاهم. فالطبيعي خدت بعضي ومشيت وخلاص. سبحان الله يعني بعدها بكام يوم كده جه في بالي ان انا اتصل بشخص سعودي كنت بشتغل معاه، يعني احسبه على خير، شخص محترم جدا. الراجل ده حصل ما بيننا يعني مشاده كده في اخر شغل ما بيننا، ولكن لما كلمته يعني سبحان الله كان في ترحيب كبير يعني: وازيك يا محمد، اخبارك ايه وبتاع. وبدانا نتكلم وقال لي: ده انا وحشت الشغل معاك، انت شخص كرييتيف ما اشتغلتش مع حد زيك وبتاع. قلت له ايه، يلا بينا، جت من عند ربنا. وبدانا شغل مع بعض. يمكن وقتها كمان ما كانش السوق السعودي كان لسه في البدايه، وما كانوش على فكره السعوديين يا جماعه بيدفعوا بالدولار وقتها، يعني كانوا ساعتها لسه بيحاسبوا بالمصري وفاهمين ولاد اللذينه يعني. انتوا عارفين اكيد الناس بتشتغل السوق السعودي عارفين القصص دي. كنت باخد مرتب يعني ما كانش زي المرتب اللي فات، ولكن على الاقل ايه بسد اقساطي وبمشي بيتي كده على خفيف. كرم ربنا معايا ان انا بعد ما اشتغلت مع الراجل ده، هو برضو الدنيا قفلت معاهم في السعوديه زي اي ستارت اب بيبدا هناك، قفلوا الشركه وكل حاجه، وربنا كرمني بشغل نزلت في ايجنسي. الحمد لله خدت راتب محترم، اموري كانت تمام، بيجي لي فريلانسات، وزي ما تقول كده كنت في انتكاسه وربنا نشني من الانتكاسه دي، وقدرت كمان ان انا اسدد قسط سيارتي كامل الحمد لله وقتها، وان انا ربنا خد بايدي، لان زي ما ربنا قال ان مع العسر يسرا. زي ما كنت في ضائقه ماليه كبيره وانتكاسه وكل حاجه، ربنا اخد بايدي ونجاني من كل اللي انا فيه ده. يعني بعد الهم والغم ربنا الحمد لله انعم عليا بفيض كبير من النعم، واشتغلت الحمد لله وربنا كرمني وحياتي بقت كويسه احسن من اللي فات، واحسن كمان ما كنت هكمل مع الناس دي. يعني كنت ساعات بتخيل نفسي لو انا كنت كملت في الشركه دي اصلا كان وضعي هيبقى عامل ازاي. مش يمكن كانوا مثلا بعد ما اطمنت واشتغلت وعملت وحطيت نفسي مثلا في اقساط او قصص تانية اكبر الاقي نفسي في الشارع. فخد بالك دايما ان ربنا بيبقى ليه حكمه في كل حاجه هو بيمنعها عنك، تمام. طبعا وقتها انا ما كنتش مدرك الخير اللي في وسط الشر اللي حصل، وهو استغفر الله هو مش شر، ولكن انت بتدرك بعد الموقف ما بيمر وبعد ما بتشوف ظروف تانية. طبعا انا وقتها خدت قرار بعد فترة معينة. فعايز اقول لك يا صديقي المبدع، لو انت بتمر بظروف صعبة ما تقلقش، والله العظيم ربنا هيكرمك، انت بس توكل على الله. وعايز اقول لك يعني اي موقف صعب هتعدي بيه بكرة هتفتكر المواقف دي وهتقول ان ربنا فعلا كرمني وربنا منع عني الحاجة اللي انت كنت شايفها حلوة ايا كانت الحاجة دي ايه، وهي اصلا كان فيها ايه شر ليك. ربنا يكرمكم جميعا واشوفكم على خير.